هذه الساعة اللي نقدر نقول عليها قفلت ملفات الساعات كلها. راح تفتح عندنا هذه الكاميرا، وتصويرها طبعا كلش كلش حلو. الساعة راح تكون عبارة عن موبايل كامل على شكل ساعة Ultra من ابل. اهم ميزة بهاي الساعة انه راح تكنك واي فاي، وراح تحتوي على SIM card تخليه بهالشكل هذا. من تجربة، الصوت بهذه الساعة راح يكون جدا نقي بالاتصال. تتخيل حتى بيها record للشاشة، وبهالشكل هذا تبدي تسجل. وشغلة حلوة بيها انه راح تحتوي على بيانات الهاتف، يعني اذا تريد تكنك انترنت عن طريق ال SIM card راح يشتغل بيها لغاية ال 4G. الشاشة راح تكون curve منحنية ونوع AMOLED، راح تكون جدا سريعة واستجابتها ايضا سريعة، وراح تدعم كل البرامج، من ضمنها اليوتيوب والتيك توك والفيسبوك، الواتساب والانستغرام، وكل البرامج تقدر تنظفها لان موجود بيها ال Google Play. اطلبوا الساعة من Space Mobile وراح تحصلون على هدية خاصة من متجرنا.